السلام عليكم. كي دايرين مع هاد رمضان؟ كي تدوزو الايام؟ احنا دابا هاد رمضان تنطلقو رجلينا غير في الطبيعة. تيعجبني نطلق رجلي شوية في الطبيعة، تنهربو من البشر، تتلقى اجواء زوينة الصراحة. هادي الجريطة تيجيو لها الناس يجلسوا فيها، ودايرين فين يترينيو الدراري شوية. اليوم الجو شوية مزيان الحمد لله. نخليوكم مع شوية كما حنا تنصورو في واحد المناطق. هذيك اللي قبالتنا سيدي بوجيدة، وهذاك راه جبل زلاغ. هادي الجهة ديال بالي جامعي. من هنايا تنخرجو لباب كيسة. هادي واحد الطريق مختصرة، كاينة الطريق اللي من لهيها دايزة شانطي شانطي، وهادي شوية على الخلا وصافي. الجنانات كي كانوا هنايا بالشجر ديال الليمون، دابا مشاو حاجة ملي تيمشيو ماليها الأصليين، الله يرحمهم، ملي تيمشي الحاجة ماليها صافي تتخرب، خربوها ولاو خاوي. هذا كان الخيرات. الجنانات تيجنيو الفول. هذا دابا زارعين غير الفويلات هنايا. ها هو هذا شتيه، غير الفول البلدي مدورة غير بالقصب. الدنيا تبدلات سبحان الله. جبل زلاغ كان ديما في هاد رمضان تتلقى البشر، دابا والو خاوي، بقى جوج د الناس ولا ثلاثة. هاد بالي جامعي مازال تيصلحوه، هادي مدة هو مازال الإصلاح فيه. مازال ما بغاش يسالي الإصلاح ديالو، هادي مدة. والله يهدي البشرية وصافي. الاجواء راه كان مسميه الضريح ديال بوخوابي. السيد هذاك بحال سيد بوخوابي، ما بقاو لا خوابي ما بقى حتى حاجة، كلشي عجبدوا الخوابي وسمحوا في كل شيء. الله يرحم جميع الموتى ويرحم هاد النهار يا رب. تندوزو حدا المقابر، خصك ترحم على الموتى واللي طغات عليه النفس ديالو يزور المقابر. ديما الانسان ملي يحس بالنفس ديالو طغات عليه ولا باغي يهم الدنيا يزور المقابر. هاد زيارة المقابر. انت شو عاتني واحد الضريح راك تهرشل، ما كاينش اللي تيقول لك يوم اولياء الله الصالحين. ما كاينش اللي تيعنى به وصافي. واش والله يرحم جميع موتانا يا رب، اللهم ترحمهم وتغفر لهم وتجعل مثواهم الجنة يا رب.